فالكذب فيه إدخال في الشريعة أو إخراج من نطاق المباحات إلى نطاق المحرمات والتأثيمات. فلهذا إخوتي في الله هذا أمر عظيم ينبغي الاهتمام له. ومما يلحق به الكذب على المشايخ، الكذب على المشايخ الذين يعرف الناس عنهم أنهم يبلغون عن النبي صلى الله عليه وسلم ويبلغون عن الله. فإذا قالوا قال الشيخ فلان وقال الشيخ فلان وسمعنا الشيخ الفلاني يقول، فهذا أيضا من الكذب في التشريع، وهو إن كان دون الكذب على النبي صلى الله عليه وسلم، لأن كلام النبي صلى الله عليه وسلم حجة بذاته. أما كلام المشايخ فهو حجة إذا وافق الشرع، لا يحتج به إلا إذا وافق الشرع. لكن كلام المشايخ عند العامة المقلدين مقبول. فإذا سمعوا من هذا المفتري أن الشيخ مثلا عبد العزيز بن باز أو الشيخ محمد بن عثيمين أو غيرهم أفتى بكذا أو أمر بكذا أو حرم كذا قبلوه، لأنهم يثقون أن هذا الشيخ يتبع النبي صلى الله عليه وسلم حذو القذة بالقذة. ولهذا فإن الكذب على المشايخ كذب أيضا في الدين وحرام، لا يجوز للمسلم أن يلج في هذا الباب، وهو أيضا مشمول بهذا الوعيد، لأنه في النهاية هو كذب في الشريعة، ولكنهم يكذبون على غير المعصومين يكذبون على غير المعصومين ممن يقتدى بهم، فهو دون الكذب على المعصوم الذي كلامه تشريع، لكنه أيضا كذب على غير المعصوم المقبول كلامه عند عامة المسلمين الذين يتعبدون هؤلاء الناس الذين يسيرون في طريقهم إلى الله على فهمه للسنة وعمله بها. فهذا أيضا من الأشياء التي ينبغي لنا أن نهتم بها وأن نحذر من أن نقع فيها بتسرع، وإلا فلا يليق بمسلم أن يفتري الكذب على الله ويضيف إلى دين الله ما ليس منه. ولهذا كانت العقوبة في هذه الآيات عقوبة شديدة، فليتبوأ مقعده من النار، نسأل الله العافية والسلامة. وذكر النار واللعنة والغضب هذه هي سمات كبائر الذنوب، فإن الذنوب تنقسم إلى صغائر وإلى كبائر، فالصغائر ليس فيها حد في الدنيا ولا لعنة ولا غضب ولا وعيد بالنار. أما الكبائر فإنها ما ثبت فيها حد في الدنيا أو عقوبة في الآخرة بغضب أو لعنة أو نار. فهذا الذنب الذي هو الكذب على النبي صلى الله عليه وسلم متعمدا هو سبب في دخول النار، فهو من كبائر الذنوب. وخرج بقولنا متعمدا الكذب في الفهم أو في الخطأ، قد يفهم الإنسان شيء أو يزيد في شيء أو ينقص في شيء مخطئا. ولهذا اختلف العلماء في جواز رواية الحديث بالمعنى، والصحيح أنه إذا ضبط المعنى جاز روايته بالمعنى، لأنه ليس بقرآن يتلى، لكن لا بد أن يكون الناقل ضابطا للمعنى الذي يتكلم به. فنقل المعنى مثل الترجمة،
فكما أن علماء الشريعة الآن يترجمون النصوص النبوية والنصوص في كتاب الله إلى اللغات الأخرى يبينونها للمسلمين، فكذلك النقل بالمعنى إذا لم يسعفه حفظه في النقل باللفظ، وإلا فإن النقل باللفظ هو أولى وأزكى وهو اللائق بقول الراوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. هذا هو اللائق بمثل هذا، أن يكون باللفظ، أن يكون النقل نصا باللفظ ما أمكن. جزاكم الله خيرا شيخ. هناك سؤال يتعلق بالموضوع. طبعا ذكرتم أن الكذب على الرسول عليه الصلاة والسلام من الكبائر، ورأينا في الأحاديث يعني الوعيد بالدخول في النار، لكن السؤال: هل المقصود بالدخول في النار هنا الدخول الأبدي، أو أن الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصل إلى درجة الكفر الأكبر؟ الكذب على النبي صلى الله عليه وسلم من أكبر الكبائر، لأنه كذب في التشريع، وهذا الكذب المتعمد، ولا يتصور أن يقوم به إلا رجل في إيمانه شك، يعني هو لا يؤمن الإيمان الجازم بأن محمدا صلى الله عليه وسلم وحده هو الرسول المبلغ عن الله، بل يزيد نفسه فيجعل نفسه أيضا مبلغا عن الله ويفتري على الله الكذب. ولكن مع ذلك كل الذنوب غير الشرك بالله مشمولة بقول الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فليس هناك من الذنوب ذنب يخلد في النار ويحرم من الجنة إلا الشرك، فإن الشرك هو الذنب الذي تحرم به الجنة وتجب به النار. قال الله تعالى: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. ومثل الذنوب هذه هذا الذنب وغيره من الذنوب، مثل إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا، ومثل قول الله تعالى في المرابين: ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون، ومثل قول الله تعالى في القاتل: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه، وغير ذلك من الأحاديث الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم في العقوبة بالنار. هذه من نصوص الوعيد التي تمر كما جاءت، ويقال هذا عذابه إن عذبه الله، وإن شمله برحمته فإنه يدخل في عموم قول الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فالله تعالى يغفر ما دون الشرك لمن يشاء من عباده إذا أراد أن يغفر له وأن يرحمه، فهو تحت مشيئة الله تعالى. نعم. جزاكم الله خيرا. شيخ، نسمع من بعض الخطباء أن من ساق حديثا دون أن يعرف درجته، يعني من الصحة والضعف، فقد دخل في الوعيد. هل يستقيم هذا القول؟ ليس هذا الكلام صحيحا، فإن غالب الناس ليسوا من أهل فن علم الحديث الذين يصححون ويضعفون، ولكن المسلم إذا وثق في إمام من أئمة العلم وقرأ في كتابه وقلده في ذلك ثقة منه بهذا الشخص فلا يشمله هذا الحديث، لا يشمله. ونحن نرى أن كثيرا من أئمة الإسلام
الذين بلغوا شأوا كبيرا في الحديث مثل الترمذي وابن ماجه والإمام أحمد في مسنده وغيرهم قد تكلم في بعض الأحاديث التي أخرجوها، والإنسان إذا نقل من هذه الكتب فقد اعتمد على جبال من أهل العلم. لكن إذا علم الإنسان أن هذا الحديث مكذوب أو أن هذا الحديث ضعيف جدا لا يحل الاحتجاج به، فلا يجوز حينئذ الاحتجاج به، لأن كفى بالمرء كذبا، هذا حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، أن يحدث بكل ما سمع. فإذا وثق المسلم من كلام صيارفة الحديث علماء الحديث في حديث من الأحاديث بأنه خطأ من الراوي أو كذب وأنه لا يجوز أن يحتج به، فلا يجوز أن ينقله في خطبة ولا في حديث، ولا يجوز أن يأمر الناس بالعمل به ما دام يعتقد أنه مكذوب على النبي صلى الله عليه وسلم. لكن هناك أحاديث مختلف في صحتها، ما بين أن تكون ضعيفة جدا أو ضعيفة أو مقبولة، ولكن لها أصول شرعية يعني تسند المعنى الذي أتت به، ومقاصد الشريعة أيضا تتمشى مع ما دلت عليه. وحينئذ فإذا ذكرها الإنسان مع يعني اعتقاده بضعفها وعدم وضعها، عدم وصولها إلى حد الوضع، وذكرها استئناسا للقواعد الشرعية والمقاصد الشرعية وعموم الأدلة الأخرى، فلا بأس بذلك إن شاء الله.